اهلا، كي راكم؟ نتمنى تكونوا بخير. نقولوا الناس اللي ماتوا الله يرحمهم، وقلبنا راه مع المغرب، والله العظيم قلب وكل شيء، والله تخمامنا راه معاهم. وان شاء الله يا ربي زعما كي يا ربي زعما يسترهم ويحفظهم. وهذا ما كان، والله خاطرش ماشي ضربت غير خطره وحبست، ضربت plusieurs fois زنزله. البارح ضربت عاوتاني. تضرب هذاك الارتدادات الصغار هذوك، ماشي شي حاجه. والله الله يرحم اللي مات، والله يكون مع الناس اللي باقيين عايشين. ان شاء الله تفوت هذه الازمه ان شاء الله، ونعاودوا ان شاء الله كاملين كنعاودوا نبنيو ليهم بلايصهم، نبنيو ليهم ديورهم ان شاء الله. كلشي انا غادي نساهم، حليمه غتساهم، خوتي غيساهموا، صحابي غادي نهضر مع صحابي هنا اللي تنعرف، صحابي les Algériens، les Marocains، les Tunisiens، اي واحد نقول ليه الا قدر يساهم بشي حاجه نساهموا كاملين، نهزو داك الفلوس نمشيو نحطوهم في داك ال compte اللي غيديروا. صراحه انا لحد الان باقي ما ساهمت بوالو. ان شاء الله غادي نساهم في داك ال compte اللي غيجي من بعد باش يبنيو ليهم وباش يعاونوهم ان شاء الله. خاطر ما شاء الله رانا شفنا بزاف عاونوهم، الماكله راه يعاونوا بزاف. باش واحد الفيديو مساكن الدجاج يطيبوا اللحم، الناس يطيبوا اللحم، الدجاج، ال dessert، البنان، التفاح، داكشي بزاف، والله ما بزاف بزاف. ما عمرني كنت متخيل بان الشعب غيعطي لهذيك الدرجه، والله ما شاء الله. شوف هاد الصوالح الشعب يبان في هاد الصوالح. ان شاء الله نتمنى داك ال compte اللي داروا، نتمنى ان شاء الله كاع الناس اللي يساهم، اللي عنده واللي ما عندوش. و j'espère يمشيو direct للبني باش ان شاء الله بحال هادشي تكون واقف عليه الملك، ما تخافيش منه. هادشي تكون واقف عليه الملك تيطبق ب 100%. ان شاء الله داك الفلوس غادي يمشيو ان شاء الله للناس ديال المحتاجين، يبنيو ليهم ديورهم. نتمنى من الناس كلها تساهم، واخا تكون بدرهم، واخا تكون ب5 دراهم، 10 دراهم، 100 درهم، اللي عنده يساهم. والشركات الكبار ان شاء الله تا هما نتمنى من الله تا هما يساهموا، شركات تاع البني، شركات تاع الماكله، شركات تاع كاع الشركات، واي واحد باش ما قدر يساهم يساهم. شفتوا هذاك الشيباني اللي مسكين جاي رافد شكاره تاع السميد وداها مسكين بالبسكلات؟ هذاك هو انا اللي حطمني. وهذيك المراه اللي الشيبانيه وحده في زاكوره مسكينه جايب واحد القريعه تاع الزيت، قرعه الزيت 5 يطرو. مسكين. واحد المراه حيدات خاتم، قالت لهم انا نساهم به تاع الذهب، قالت لهم ما عنديش فلوس. c'est normal الواحد يعاون باش ما ماشي مشروط la quantité ولا مشروط السومه تكون عاليه. هو الناس يساهموا. c'est ça. ان شاء الله هذوك الناس يا ربي، دوك الناس اللي بقرابوا لهم ديورهم، ان شاء الله نعاودوا نبنيو لهم ديورهم ان شاء الله. كاع زعما التضافر كاع تاع الجهود تاع الناس كاملين، من الملك تل الشعب، تل كلشي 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 كلشي. ونقول لكم بركاو بالفتنه، واحد ما خصش يقول، ما خصش تبداو ديروا في الفتنه. الله يحفظكم، ونقصوا في les commentaires تاع ما بغيتش نشوف الفتنه في les commentaires. واحد اللي جاي غير يطلق هذاك السم اللي فيه ولا هذوك les commentaires السلبيين، ما سحقيناكمش تفرجوا فينا، فهمتوا؟ وحنا باغيين الجزائر والمغرب يوليو واحد. اللي ما باغيش، اللي ما عجبهش الحال، يطبق من الفيديو ما يتفرجش، tout simplement. هذا ما ان شاء الله un jour نوليو. ربي بالك دارها سبه. on sait jamais. المهم على ربي. هذا الفيديو نسقد روحي انني طاقه. لا الله كي صراحه مراكش تعجبنا بزاف الله كي كنا فيها، الله كيجينا من هذا بشهرين. وانا صبغت شعري، بدلت ال look، قلعت هذوك les mèches. قولوا لي كي جيت. دادي نديرو له العشاء، دادي ياكل الماكله. حزين. نحبس الاخبار. ضرب المغرب الجمعة بالليل. دادي ياكل الماكله santé يا اختي، بروكولي بالدجاج والروز، الماكله تاع السبيطار. المهم وشما وبيبي يموتوا على هاد الماكله، وانا نبغي المرقه والبطبوط. بغيت نزيد في هذا الفيديو الاسئله اللي طرحتوها عليا. la majorité تاع الاسئله يتعاودوا، ديت منهم شي وحدين هكا باش بالخف نكمل عليا الاخر هكا باش ما نقعدوش نعاودوا في la même chose. مهم هذا واحد سموه زين الدين officiel، قال لي انتم احلى couple، ربنا يسعدكم يا رب وبنحبكم كتير. هذا هو سؤالي، محلاكم وربي يجمعني بحبيبتي. نقول لك اخويا الله يجمعك بحبيبتك اليوم قبل غدوه. ميرسي خويا بزاف. Princess 333 90 قالت لي علاش انتي عسل كاع كيما هاك؟ يا اختي هادو كاع الناس، هذا كاع حب ليا هذا اختي، merci beaucoup صحيتو. هذه وحده سقساتني، ما نقولش اسمها خاطر قالت لي في ال privé، بالك تعرف روحها، تكمل بال 16. OK، الله يخليك répondez لي في privé، حابة نسقسي كيش مشيت لاسبانيا، كيفاش حقت حتى قبلوا الفيزا. شوفوا، انا اسبانيا كي مشيت لها كنت في une école privée في تلمسان. مانيش عارفه دروك est-ce que راه عادة يديروا هاد la classe تاع la langue espagnole اللي تعلموها تما. L'école سموها بو عبد الله في la zone industrielle في تلمسان. كنت نقرا تما وداونا ال groupe تاعنا تاع الكلاسه تاعنا، داونا لاسبانيا وسجلنا في une école اسمها كارفاكس في اسبانيا، وهما اللي كانوا دفعوا لنا الفيزا، هما اللي تكلفوا بكل شيء. شيماء ريم قالت لي salut الحب، comment tu fais pour casser ta routine pour que tu t'ennuies pas seule؟ شوفي يا اختي، تعيا ديري اللي ديري، تمشي للقمر، تهودي من القمر، tu t'ennuies. انا seule والفت بوحدي، والفت مع ولادي ونبيل، والفنا، احنا والفنا هاد العيشة بوحدنا. و je pense كاع الناس اللي راهم عايشين هنا، c'est la majorité هكا يكونوا هكا، والفوا هاد العيشة تاع بوحدهم. On s'ennuie، oui on s'ennuie، surtout الجو ما يساعدش وكاع. Mais je fais mon possible. تا انا ن déprimer، تا انا la majorité تاع وقتي نكون كارهه وهادي، mais واش ندير؟ نسيي انا بروحي هكا نطلع ال moral لروحي، خاطر حتى واحد ما يطلع لك ال moral وحتى واحد ما على باله بيك tout simplement. كلشي ندير mon bébé، نعطي كلشي لوقتي، 90% غير ليهم، فهمتوا؟ وهذاك الوقت اللي باش ما نكرهش وكاع، نسيي ندير الصوالح اللي يعجبوني انا، ومنهم نصور. هذه هي الحوايج اللي يعجبوني انا، ماشي خاطرش نتبع الموجه، كاع الناس يديروا اليوتيوب وكاع، mais non، انا j'aime ça la caméra ونبغي التمثيل، نبغي هذه، mais مانيش نمثل عليكم. Par exemple انا مانيش نمثل عليكم خاطرش voilà c'est ça، انا هكا. بزاف les messages نتاع الحب وكاع، نقول لكم ميرسي بزاف الناس تاع انستغرام. امل بخشي قالت لي والله احسن ناس عرفتهم، تربيه واخلاق ورقي. يا اختي هي الزين وانت هي الطبيبة تاعنا، الدكتورة تاعنا. نقول لكم ميرسي اختي امل، متشرفين. ناريمان ناريم 58 32 قالت لي ربي يخليكم لبعض، ميرسي. نانو 55 77 قالت لي we love you from Algeria. نقولك صحيتي اختي. هذا user ID 7 OX، منش عارفه. تشيراش راش مليحه، اش من تحية ليشم، ميرسي. هاد الهضرة تاع غزوات، غزوات يهضروا، كاين الناس اللي يهضروا بالكا، كاين يهضروا بالشا. Alors اختي حليمة الله يخليك، يخليك وليداتك ومولا دارك. خويا نبيل، انا عازبه وبغيت نجي لكندا، واش كاين شي طريقه بلا ما يطلبوا ال compte bancaire؟ وحده جاوبتها، كتبت لها شوفي نيو برونزويك ولا تزوجي لازم ال compte. المهم انا je sais بلي الطريقة اللي ما يطلبوش بها الكواغط هي تصايبي un permis، une offre d'emploi، وانتيا تما تحوسي في زعما تحوسي باش تديري permis de travail. هذه هي الطريقة اللي باش ما يدومونديولكش ال permis، le compte bancaire. دخلوا ل Indeed.com وحطوا les CV تاعكم وما تكرهوش، وحطوا وحطوا وحطوا، وصلوا لعدد كبير في النهار، حطوا ما تكرهوش. شوفوا ال catégorie نتوما اللي تناسبكم، par exemple مش عارفه انا في l'infirmerie ولا طياب ولا soudeur ولا مش عارفه boucher. كاين une programmation annuelle يديروها كندا في les pays du monde je pense، باش يحوسوا الخدامين. Alors que هاد ال programmation سموها les journées Québec، و c'est des sont نقرا لكم: les journées Québec sont des activités de recrutement du gouvernement du Québec qui permettent aux entreprises de pourvoir à leurs besoins de main-d'œuvre, recrutant des travailleuses et des travailleurs étrangers temporaires. Elles sont organisées en collaboration avec Montréal International, Québec International et la Société de développement économique de Drummondville. Et touche de nombreux secteurs d'activité. Ok. هادي يديروها باش يحوسوا على الناس الخدامين اللي في l'étranger par exemple، يمشيو يحطوا comme je pense comme un salon de travail كيما حل المعرض، وتمشي تما je pense déposer les CV تاعك ويختاروا ناس ويخدموهم. Donc هذه عقلي عليها، سموها journée Québec يقولوا لها. ونقول لكم حتى فين كاينه، ما كايناش malheureusement في الجزائر، ما عرفتش علاش. كل شيء كاين في العالم باسره الا الجزائر اللي ما كايناش، ما فهمتش، مانيش عارفه علاش ما راهمش باغيين يخرجوا الناس من الجزائر ولا ما ساعدش الدوله. Mais par exemple كاينه في الناس اللي باغيين يجيو من فرنسا ويجيو directement خدمة وكاع، كاينه في ديسمبر 2023، راهم جايين و en présentiel، خص تحضروا. و les secteurs d'activité اللي يكونوا، انا ماركيت كلشي هنا باش نعقل واش ماني نهضر. Les secteurs d'activité اللي يكونوا هما administration, finance, assurance, aérospatiale, construction, éducation, fabrication et usinage, génie, hôtellerie et restauration, santé et services sociaux, services de garde éducatif à l'enfance, sciences naturelles et appliquées, technologie de l'information, transport maritime et terrestre, mécanique et camionnage. Donc, هاد les secteurs اللي يخدم في هاد les secteurs، فرنسا راها ماجيه هاد الكيبيك journée Québec pardon France راها ماجيه، عقلوا عليها، ديسمبر 2023، اللي بغى يديبوزي CV تاعه. وكاين journée Québec Maroc، عقلوا عليها، راهم ماجيين en février 2023. Ok، روحوا وحطوا les CV تاعكم. Alors les secteurs اللي راهم ماجيين، je pense c'est la même chose اللي قلتهم فهادي، زايدة عليهم manufacturier, métiers techniques, minier, technologie de l'information, transport et mécanique, service de garde éducatif à l'enfance, construction. المهم كاع اللي خدام في هذا le secteur وباغي يخدم وعنده l'expérience هذا يمشي يحط ال CV. وديروا في بالكم باللي كي ديروا هاد الطريقة هادي، هو l'employeur هو يتكلف لك de A à Z à part la visite médicale نتوما تخلصوها، وما يطلبوا لكمش le compte bancaire. هذه هي الطريقة اللي بغيت نوصلها لكم. Malheureusement ما كاينش في الجزائر، كاين في تونس وكاين في l'Afrique، mais الجزائر ما كاينش. Voilà، alors نمشيو للسؤال واحد اخر، j'espère ما نطولش عليكم. راني باغية نهاجر، هذه رانيا امل algérienne 2302. راني باغية نهاجر انا والزوج ديالي، انا راني نقرا سنة ثانية ماستر اقتصاد والزوج ديالي استاذ تاريخ وجغرافيا في الثانويه. الا تعرفي كاش طريقه قولي لنا please. اختي واش نقول لكم، انا نقول لك غير دخلي كي اسمه ال Indeed و tu postules هكا باش تجيو ب permis travail، تجيو خير، احسن طريقه انا نقول، ولا تحطوا immigration. بصح ما ننصحكمش بزاف باش تجيو ب visa touristique، faites attention، تجيو visa touristique وتحرقوها، ماشي سهلة باش تصيبوا offre d'emploi. ما يكذبوكمش، ما يغروكمش الناس اللي يقولوا لكم وا تجيو هنا ال conseiller تحط تخلص des frais وتدي ويصيب لك offre d'emploi وكاع. C'est pas vrai. هنا باش تصيب واحد يدير لك un contrat travail سلم على عينك، كاينين mais vraiment طول الحاجه. و n'oubliez pas بلي كندا كي تعطيك un visa touristique فيها 10 سنين، مهما 10 سنين خصك chaque 6 mois خصك تخرج منها، sinon تسمى حارق. وهاد ال contrat travail باش تقلب من visa travailleur ل permis travail، كي تصيب offre d'emploi خصك تصيبها في هذيك les 6 mois الاولى. الا ما صبتهاش في هذيك 6 mois خصك soit تخرج soit demander renouvellement تاع le visa، sinon تسمى حارق، والا حرقت ما تقدرش ديرها. كريمة تازي 99 82، تحياتي لكم، ميرسي اختي. سعاد غريس 921، من فضلكم حكيو لنا على الطب في كندا، مليح ولا شوية من الجزائر؟ شوف، هنا الطب catastrophe. هنا تمشي les urgences تقعدي قريب 48 heures ويلا فتي. ال médecin يشوفك même pas 2 minutes و à peine يومي عليك و ça y est، باش يشوفك هكا يقعد معاك ويسقسيك، باش يدي وقته ويهضر معاك ويشوف واش عندك وكاع، حتى تمرضي. انا كي كنت مريضه وكنت نفوت ليالي وليالي في les urgences، كانوا معايا الناس فيهم ال cancer، كان فيهم des tumeurs، وكانوا يجيو ويجيو 3 4 fois عادة باش زعما داروا لهم قيمة وفوتوهم في l'IRM و scanner وهذه. mais الحاجة المليحه هنا، une fois يصيبوا عندك الحاجه، ولا مانيش نهضر انا على حاجة par exemple حاجة كيما انا، حلم ماشي حلم مرض وهذه، mais une fois يصيبوا حاجة grave، une fois تكوني admise في l'hôpital وتدخلي لداخل، يقوموا بيك تاع بصح. هذا هو الفرق. والجزائر الحاجة اللي مليحه، بغيتي تشوفي généraliste تمشي تحط الدراهم تدخلي تفوتي، بغيتي ديري l'IRM تجيبي دراهمك ديري، بغيتي ديري les analyses اري دراهمك ديري. par contre هنا في كندا، surtout الناس اللي جاو touristes، عندكم طيحوا هنا مرض، عندكم خاطش تخلصوها غاليه. dernièrement شفت واحد دار العملية تاع l'appendicite، تعرفوا شحال حسبوا له؟ 56,000 دولار. تخيلوا، l'appendicite normalement une opération d'un jour، 56,000 دولار. كيش نقول لكم، 56,000 قريب مليار تاعنا. المهم تخيلوها، voyage يولي لك جحيم. donc هذه هي. حسينة نحناح 9054، je t'aime حلومة، ميرسي. هذا قال لك أسامة عابدين je pense. مهم عاير شوية ومن بعد قال لك نبيل زعما ماشي مزيان، ما تعاملش غاية مع المغاربه، وخوه زعما هاد البنادم هذا، خوه عاود له باللي نبيل حباس. نبيل ماشي حباس و jamais ضرب الحبس، وكي حتى ضرب الحبس، et alors c'est pas ton problème؟ انت زعما فاش ضراتك انت؟ اه وحده قالت له فيفي سطايفيه، قالت له واش قصدك خويا؟ ما فهمتش. يبان ناس ملاح بزاف ونبيل خدام وشاطر. oui، ناس ملاح بزاف نبيل وخدام وشاطر، وانت اللي راك تهضر انت وخوك، اللي خوك قال لك نبيل هذه قريب 20 عام ولا هذه 20 عام وهو في كندا، خدم على روحه، دار مستقبله، قايم بداره، قايم بوالديه، الناس عارفينه هنا، معروف في مونريال والحمد لله، معروف في اي بلاصة واي واحد يشاهد به. donc ماشي انت ولا خوك اللي راكم ماشي تاثروا فيه، ونخلي له حتى النهار يكون معايا ويجاوبكم. ايوا وهذا ما كان. المهم تهلاو في رواحكم، j'espère نكون جاوبت على الاسئلة en général. الناس اللي باقيين يجيو لكندا، oui، visa touristique يعطيوكم، بصح باش تقلبوها الفيزا permis travail خصكم une offre d'emploi، وهذيك l'offre d'emploi الا جيتو هنا وتقعدوا تمرمدوا، صعيب الحال. donc فكروا قبل ما تجيو، واللي عنده خدم في حياته وعنده expérience، vaut mieux يدفع في Indeed ويستنى، يدفع بزاف les sites نتاع كيباك نتاع الخدمه، على ربي، on sait jamais. ما خصش تكرهوا. واسمع عاود، وهنا الدنيا تبدلت، الدنيا غلات، السكنة ولات ما كايناش، كاين بزاف les gens اللي راهم يرقدوا في الواطه تاعهم في les parcs برا يرقدوا. donc ما تغركمش بزاف الاحداث وما يغروكمش زعما كي الهضر على كندا. oui، كندا destination مليحة ومخيره وكاع، بصح خص تكونوا جايين au moins بحاجة تنفعكم، au moins بكاغط اللي يكون valide، ما تقعدوش مودرين. وهذا ما كان. المهم تهلاو في رواحكم ونقول لكم bye bye، و j'espère جاوبت عليكم على الاسئلة اللي بغيتو، والناس اللي ما جاوبتهمش نقول لكم سمحوا لي، و bye.